السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ كيما راكم تشوفوا جيتكم اليوم وصفه بزاف بزاف هايلة، وصفه كريمة السائلة. كيما راكم تلاحظوا راكم رايحين تتحصلوا على كمية كبيرة غير بشوية تاع الزيت برك والحليب. كيما راكم تشوفوا صافية وبنينه وتجيكم في الاطباق ما شاء الله، في الكغاتا ولا يعني شحال من حاجة راهي رايحة تحمر لكم وجهكم كيما راكم تشوفوا. ولكن خلونا هذاك الجام والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. قولوا بسم الله على بركة الله. عندنا هنايا في اناء عندنا كاس تاع الحليب 220 ملي، وعندنا كاس تاع الزيت. مبدئيا راني رايحة نحط كاس تاع الزيت، هذا مكان يعني تبعوا المقادير هكا وتبعوا طريقه الشرح راكي رايحة تنجحي فيها. وعندنا زوج حبات تاع الفرماج، وعندنا هذيك العلبة اللي راهي قدامكم هي اللي راني رايحة نصنعها لكم اليوم ونوري لكم في الاخير تجربه، نوري لكم هذيك العلبة شحال فيها الميزان ونوري لكم القوام تاعها باش نوري لكم تاعي خرجت يعني ما شاء الله كيما تاعهم ولا خير من تاع المحلات. دوك نوري لكم. والحاجة المليحه كمية كبيرة وطريقه الاحتفاظ باش تقعد لك مده طويلة. هنا البنات رانا رايحين نخلطو. مبدئيا راهي رايحة تبالكم باللي راهي سائله، معناتها ما طلعتش كامل معانا والخليط تاعنا يعني ما ضاعفش. واش نزيدو؟ نزيدو حوالي نصف كاس تاع الزيت، معناتها فيها كاس ونصف تاع الزيت. هكذا نبقاو نطلعو حتى تشوفوها طلعت معاكم وتقال الخليط تاعنا. غير تشوفوا الخليط تاعنا بدا يتقال، نزيدو نضيفو زوج حبات برك تاع الجبن، هذا مكان. وراهي رايحة صدقوني تجيكم ما شاء الله يا البنات، يعني ولا اروع وصفه راكم رايحين تحتاجوها رمضان ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا عندنا زوج حبات تاع الفرماج، ولا حبيتوا ثلاثة لكم الاختيار. البنات في الاول لازم تضيفوا ملعقة صغيرة تاع الملح، انا نسيتها ولكن ضفتها في الاخير دوك نويلكم. شوفوا البنات غير زدنا ضفنا الفرماج، شوفوا كيفاش الخليط تاعنا تقال معانا، يعني ما شاء الله البنات غير جربوها وعلى ضمانتي. شوفوا قد ما راني نخلط قد ما راهي تتقال ويزيد تتقال ويتضاعف الحجم تاعنا. هنا رانا رايحين بالكمية هذه نتحصلوا على 3 اضعاف من هذيك العلبة الصغيرة ولا اكثر يا البنات. نخلطوا نحطوها في جهة ونوري لكم القوام تاعها في الاخير يا البنات. وراني صورت لكم بها شحال من الوصفات جات محمرة هايلة بالبزاف كيما les gratins وكامل، يعني ولا اروع. راني رايح نحط لكم الوصفات هذوما للمصداقيه. شوفوا البنات جات ما شاء الله اللون تاعها بزاف هايل، حتى يعني ثقيلة، اعطوها الخاطر برك هكا باش تزيد تضاعف معاكم وتجيكم ما شاء الله. هنا البنات كيما راكم تشوفوا يعني كنت هضرت لكم على الملح اللي كنت نسيتو، ديروا قريصه تاع الملح وخلطوها بال fouet برك، هذا ما كان بلا ما تزيدوا تطلعوها ولا هكا برك وانتوما، ولكن الملح ديروه في الاول يعني من الاحسن هكا باش تجيكم الوصفة يعني تجيكم ما شاء الله وتتحصلي على كمية بزاف بزاف يعني هايلة وراكي رايحة تقتصدي ما شاء الله. هنا دوك نوري لكم يعني شحال تحصلنا كيما راكم تشوفوا. هنا يعني حبيت نوزنها لكم هكا باش تشوفوا شحال تحصلنا، 3 ولا 4 اضعاف من هذيك العلبة تاع كريمة السائلة. معناتها هنايا رانا في الفائدة يا البنات. برك نتوما اذا شتوها باللي جاتكم هذه الكمية بزاف وعلى بالي باللي راهي بزاف، سما نتيا ديري غير نصف كاس تاع الحليب وكاس تاع الزيت برك وطلعيها كيما طلعتها انايا، نفس الطريقة، نفس الخدمة، تتحصلي على كمية ما شاء الله. شوفوا لي هنايا البنات العلبة تاعنا ما فيهاش كامل بزاف كيما راكم تلاحظوا، يعني حنايا رانا هنايا وفرنا واقتصدنا غير بشوية تاع الحليب والزيت، هذا ما كانت هي جربيها بكمية قليله باش ما تجيكش بزاف وكامل. هذه هي نزيد نكيلها معاكم، يعني تحصلت على هذا الاناء، شوفوا قد منه ما شاء الله. نزيد نفرغها في هذا الاناء، يعني ما شاء الله اللون تاعها بزاف شباب كيما راكم تشوفوا، والكميه ما شاء الله تخدميها في رمضان، تغطيها برك حطيها في علبة مغلقة، وكي تخدمي بالملعقه يعني حبيتي تدخلي الملعقه وتحطي في الكغاتا تاعك، يعني حبذا لو كان هذيك الملعقه ما تقيسش كامل يعني الماكلة، ولا تعاودي ترجعيها في هذيك الكريمة تاعنا هكا باش ما تخسرش معنا كامل. هنا البنات حبيت هكا فتحتها قدامكم للمصداقيه باش تشوفوا لي برك الوزن تاعها شحال، وتشوفوا لي اللون تاعها باللي كيما تاعي، وتاعي خرجت خير من تاع المحلات لانه كمية ما شاء الله وانتي تتحكمي في الذوق تاعك، يعني ولا اروع، يعني صدق النتيجة بزاف بزاف هايلة راهي قدامكم. نتمنى من قلبي وصفتي لينا اليوم، اللي مازال ما دارت لناش هذاك ال j'aime تخلينا هذاك ال j'aime، ال partage مع الاحباب والاصدقاء في الماسنجر. في تيك توك، حتى في الانستا كامل، يعني بارطاجيونا الفيديو هكا باش كامل تستفادوا وانا نستفاد معكم. كما راكم تشوفوا لهنايا يعني ما شاء الله تحصلنا على كمية، يعني ما شاء الله هذوك زوج علب، وهذه اللي فرغتها قدامكم كما راكم تلاحظوا هنايا، يعني ما شاء الله هذه البنات اللي فرغتها صدقا درت لكم هكا برك باش تشوفوا القوام باللي خرج كيما تاعنا. غطوهم في علبة هكا وحطوهم في الثلاجة من تحت ماشي في المجمد يا البنات. وهنايا البنات هذه اللي كنت فتحتها قدامكم درتها في علبة، اكيد راني رايحة نخدمها وما نخسرهم سوا تاع المحلات ولا تاعي. نقول لكم الفيديو تاعي راهو قريب يخلص، تهلاو في روحكم، سلام.